ودى ولي العهد الأمير محمد بن سلمان هذا اليوم بإنشاء مركز صحي باسم المواطن الباكستاني فرمان علي خان في إقليم خيبر بختون نخواه، وهو الإقليم الذي نشأ وترعرع فيه فرمان. هذا المواطن حمود كان قد قام بعمل بطولي خلال السيول التي اجتاحت مدينة جدة عام 2009، حيث أنقذ 13 شخصا وفقد حياته غرقا وهو ينقذ الآخرين. وكان قد منح وسام الملك عبد العزيز من الدرجة الأولى عرفانا لما قام به، وتم تسمية أحد شوارع جدة باسمه. أهالي محافظة جدة قبل 10 سنوات أثناء هطول الأمطار وجريان السيول التي خلفت عشرات الضحايا والإصابات حينها. وكان هنالك قصة بطولية لمقيم باكستاني لا تنسى، وهي للشهيد فرمان علي خان الذي قام بإنقاذ 13 مواطنا من الغرق ومن هذا الموقع تحديدا، ولقي حتفه ميتا بعد محاولته لمساعدة مواطن آخر كان عالقا داخل مركبته. سجل الشهيد فرمان علي خان موقفا إنساني تعلق بذاكرة السعوديين حتى يومنا هذا، إذ تداول المواطنين حينها مقاطع فيديو وصور لعملية الإنقاذ الأشهر في جدة. ومنح وسام الملك عبد العزيز من الدرجة الأولى بتوجيه من الملك الراحل عبد الله بن عبد العزيز، وسجلت إحدى الشوارع الرئيسية بجدة باسمه كنوع من التكريم له، ناهيك عن التكفل بأسرته. اليوم تكريم من نوع آخر، إذ وجه ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان بإنشاء مركز صحي داخل قرية الشهيد بباكستان، وذلك أثناء زيارته الأخيرة. سلطان السلمي، MBC جدة. كان فرمان موقفه جدا شهم وبطولي، شيء يبيض الوجه صراحه، ما قصر وقام بالواجب واكثر، نقض حدود 13 شخص، يعني موقف كان انساني قبل كل شيء. هذا الرجل ما شاء الله تبارك الله من 10 سنوات، والرجل ذا يعني متذكرين ماذا عمل وماذا فعل، فالله يرحمه ويسكنه الجنه. فهذا موقف بطولي صراحه من الرجل هذا. اول شيء الشيء المميز وصراحه يعني والشيء البطولي اللي عمله فرمان خان، يعني انه سوى انجاز ما حد سواه قبل كذا. والشيء الثاني انه يعني حاجه الاجمل من هذا كله انه سموا الشارع هذا باسمه، وفخر وشهاده لشخص مثل الادمي هذا. نشكر الامير محمد بن سلمان حفظه الله على انشاء مركز صحي في باكستان باسم الشهيد فرمان.